السلام عليكم، سعيد باللقاء معكم من جديد. اذا غادي ندوزو للدرس الثاني في الموجات اللي هما لي زوند ميكانيك بروغريسيف بيريوديك. دونك غادي ان شاء الله نحاولوا نساليو هاد المجموعه ديال الدروس ديال لي زوند باش نديروا حلول لبعض الامتحانات ديال الموجات ان شاء الله تعالى. وهاد الدروس ديال الموجات جاو يعني قليلا يعني معطلين نظرا لان القناه هي جديده وكتنتظر التشجيع ديالكم. اذا نبداو على بركه الله. اذا هذا الدرس هذا غادي يكون سويفون لو بلان سويفون. دونك غادي نتكلموا على لي زوند بروغريسيف بيريوديك وغادي نديفينيوهم، غادي نتكلموا على نتعرفوا على لي بروبريتي ديال لي زوند ميكانيك بروغريسيف. وهنايا في هذا مورا الديفينيسيون غادي نشوفوا بعض التجارب اللي هي عباره على دي سيمولاسيون باش نفهموا هذا المعنى الحقيقي ديال هاد لي زوند ميكانيك بروغريسيف اي بيريوديك. ثانيا غادي نشوفوا الميكانيك، غادي نشوفوا ان كا بارتيكولي ديال لي زوند ميكانيك بروغريسيف سينوسويدال. غادي نديفينيوهم، غادي نتعرفوا على لا لونغور دوند، غادي نتعرفوا غادي نشوفوا الاستعمال ديال السبكتروسكوبي في هذا اللوكا هذا. ثالثا غادي نشوفوا الفينومين دو ديفراكسيون، واحد الفينومين اللي هو لي لي زوند بروغريسيف سينوسويدال. و en 4 on verra ce que ça veut dire le milieu dispersé. فوالا اذا غادي نبداو على بركه الله. ولكن قبل ذلك انا كنشكر يعني المشاهدين اللي كيشجعونا واللي كيستمرين ويعني وفيين لهذه القناه. فوالا دونك لي زوند ميكانيك بروغريسيف بيريوديك. Qu'est-ce que ça veut dire? C'est une onde mécanique progressive périodique et le phénomène qui accompagne la propagation d'une perturbation qui se répétant indéfiniment. دونك الا باقي مذكرين داكشي اللي شفنا في الدرس السابق، شفنا قرينا هاد حتى لهنا بروغريسيف. يعني اشنو هي هاد لوند ميكانيك؟ هي واحد لوند اللي كي سو بروباج دون دي ميليو ماتيريال تيكونوا غالبا الاستيك، وكيكونوا يعني ناتجين على واحد الديفورماسيون، ولا واحد البيرتيرباسيون كنديروها في هذوك الميليو. مثلا لاكورد كنديروا كنحصلوا على اون نون. مثلا لو كنديروا اون جيت اون بيير باغ اكزومبل، كنلوحوا واحد الحجره وكنلاحظوا واحد لون. ولا باغ اكزومبل لو سون، moi lorsque je parle, lorsque je dis A, donc je crée واحد لون sonore. سي سا. الجديد هو في هاد لي زوند باش يوليو بيريوديك كيخص هذيك لا بيرتيرباسيون اللي كنا استعملنا نحاولوا نديروها تعاود بطريقه يعني استمرار، يعني دون مانيير انديفينيمون سون بلا ما توقف. فهمنا؟ دونك وهذا الشيء هو اللي غادي نشوفوه في هاد السيميلاسيون هادي. دونك غادي نشوفوا السيميلاسيون وغادي نرجعوا نكملوا. Donc, dans ces simulations, on verra les trois types d'ondes dans l'eau, le son, d'accord, et on verra la lumière communément. On commence par l'eau. Donc, ce que nous avons ici, là, donc ici c'est l'eau. Ici, on va ajouter une goutte d'eau. Ça veut dire on va créer une déformation. Donc, il est يعني un signal واحد بحال هكا. Regardez, donc هذيك الديفورماسيون هذاك الغوت دو ملي كتلاح على الماء كيعطينا واحد لوند كيسبروباج وكوبسا. هذا هو داكشي اللي شفنا في الدرس اللي فات اللي هي لوند بروغريسيف. صافي، لوند بروغريسيف دون لو. الا بغينا المساله تولي بروغريسيف بيريوديك كنجي كناخذ واحد هذيك الديفورماسيون خصها تولي بيريوديك. صافي فوالا. Regardez, donc c'est-à-dire avec le goutte غادي تبقى طيح à chaque fois comme ça, donc واحد le temps bien précis et ça donne l'essence à ce que vous voyez là. نقدروا نشوفوا une vision laterale هو هذا. donc الا بعدنا شويه لان الا جينا حدا لا سورس، الا بعدنا شويه كتبان لنا بان عندنا une onde qui est périodique. Voilà. وهذا الشيء هذا سي ا دو ديمونسيون، لان لو سادير كنكريي
وهاد l'onde puisque عندنا la déformation est perpendiculaire au déplacement c'est une onde transversale. دابا غادي نشوفو l'onde sonore. Voilà, l'onde sonore et donc غادي نجيب un haut-parleur وغادي نكريي واحد un signal comme ça qui se termine dans le temps. Voilà. Donc مشى وغيتم غادي se propage dans l'espace. كاع الا بغيت نشوف الفيزيون لاتيرال يعني كاين نشوف من الفوق ومن التحت غادي نشوف الفيزيون لاتيرال. Donc rien n'a changé. Pourquoi rien n'a changé? Parce que la source il crée واحد l'onde qui se propage dans l'espace donc à 3 dimensions. دابا الا بغينا هاد السينيال يبقى يتعاود ça veut dire تولي عندي une onde تولي عندي une onde progressive périodique اللي هو لو تيتر ديال هاد لا لوسون ديالنا. غادي نختار هادي وغادي ندير واحد سينيال سونور qui se répète dans le temps. Vous pouvez écouter bien sûr. وهنايا سواء ندير comme ça سواء ندير comme ça la même chose vous pouvez voir la même chose parce que c'est une onde qui se propage à 3 dimensions. غادي نشوفوا دابا l'onde la lumière l'onde la lumière donc غادي نجي كذلك غادي ندير واحد voilà signal lumineuse غادي يمشي وغادي se propage va continuer se propage. إلا جينا خدينا دابا نجيو ناخدو واحد السينيال lumineuse qui se répète dans le temps comme ça. Donc ce que vous voyez donc c'est comme celle qu'on a vu شويه هذا ديال لو سون بحالو تماما. وكاع الا بغيت نغير زعما نشوف الفيزيون اورو ولا je vais voir la même chose parce que il s'agit d'une onde qui se propage dans l'espace à 3 dimensions. Voilà. Donc نرجعو نكونتينيو الدرس ديالنا. فوالا دونك من بعد ما شفنا هاد السيميلاسيون دونك غادي نتعرفوا على لي بروبريتي ديال لوند ميكانيك بروغريسيف بيريوديك. دونك كيما شفتوا واحد الموجه اللي كتبقى تعاود اذا ديك القطره ديال الماء ولا داك الصوت اللي تيبقى يتعاود ولا هذاك لا لوميير اللي كيبقى يتعاود يعني فوالا. وتما راه حنا درنا واحد نورمالمون درنا واحد السينيال سينوسويدال اللي غادي نشوفوه باغ لا سويت. اذا كما تلاحظوا كاينه اون بيريوديسيتي طومبوريل يعني كاين عندي واحد دوريه زمنيه يعني واحد الظاهره اللي كتبقى تعاود في الزمن بمعنى انه هذاك السينيال تيبقى يتعاود هو نفسه كيبقى يتعاود خلال واحد المده زمنيه غراند تي كتسمى بيريود. Et c'est la durée qui sépare l'arrivée de deux perturbations successives en un point est appelé période. Voilà, par exemple, donc ça donne, c'est en fait la période وكيكون هو زمان تنعبروا عليه بالتي. وبعض المرات كيعطيوني سكون ابل لا فريكونس. لا فريكونس هو شنو هو العدد ديال هاد لي سيكل اللي تيكون يعني في ثانيه واحده بمعنى غادي نحصلوا على ان تساوي 1 على تي. داكوغ هذا الا كان في السكوند ان اوتوماتيكمون غادي تكون بالهرتز. هنا راه هاد المساله يمكن نعرفوها غادي نقولوا في مثلا نقولوا في دون تي عندي شحال من سيكل عندي واحد في تي عندي واحد وبغيت انا في واحد السكوند غادي يكون فيها ان دونك غادي ندير هذيك لا ريغل دو 3 اي جو في افوار سيت فورمول غادي ندير تي سا دون 1 وندير 1 سكوند سا دون ان دونك ان فوا تي سا دون 1 فوا 1 وغادي نحصل على هذه العلاقه. كاين عندي بيريوديسيتي سباسيال. اشنو كنعنيو بها؟ تنعنيو بها واحد دوريه مكانيه. دونك كما تلاحظوا هنا كاين عندي تي عندي اكس وهاد الدوريه المكانيه هي اللي شفنا في هذوك التجارب انه كنلاحظوا بان ديك العمليه تتعاود في المكان وبطبيعه الحال هي كتعاود حتى في الزمن. وغالبا هذه الدوريه الزمنيه كنخرجوها من لا سورس يعني كنشوفوا لا سورس لا فريكونس ديالها كنجبدوا هذيك الدوريه الزمنيه.
بينما الدوريه المكانيه خصنا نكونوا في ليسباس، يعني كنمشيو ليسباس كيفاش شفنا قبيله، نمشيو في داك الحوض ديال الماء وكنديروا الميزور ديال هاد البيريوديسيتي سباسيال. دونك لا ميم شوز هنايا، دوك المساله كتعاود في واحد لا لونغ، واحد الطول اللي غنسميوه لامدا. دونك هنا كاين عندنا واحد الحاله خاصه ديال لي زوند بروغريسيف بيريوديك، هما لي زوند سينوسويدال. السينوسويدال يعني ان هذيك البيرتيرباسيون غادي تكون سو فورم ديال سينوسويد. دونك فوالا، ملي تكون البيرتيرباسيون كريي بار لا سوس كتعطيني اون فارياسيون سينوسويدال او فونكسيون دو طون، تنقولو سينوسويد. وهذه هي المساله، هذه هي اللي شفنا قبيله في هذيك السيميلاسيون في البدايه ديال الدرس. دونك ليلونغاسيون هنايا est une sinusoïde. Ça s'écrit comme ça. إما كوسينوس، السينوس ça revient au même. إذا مثلا هنايا في الدرس حنا درنا الكوسينوس، يقدروا في الامتحان يعطيوك السينوس. داكوغ فوالا. دونك هنايا نورمالمون لا درت تي إيكال زيرو، دونك نورمالمون خصها تكون ماكسيمال، ولكن سي با كراف ماشي مشكل. و كوم اكزومبل لو سون دو ديابازون، داك الديابازون اللي كيكون مثلا كنضربوه كيبقى يعاود، كتبقى المساله تعاود، هذا تعطيني داك الديابازون تيكون واحد على بحال شي كاري، تيكون على شكل اون. اون فوا كنضربو كنعطيني واحد الصون اللي كيبقى يتعاود. داكوغ. ولا النوطه الموسيقيه، دونك حتى هي راه كيكو شوز كي ressemble à ça. La longueur d'onde قلنا هي traduit la périodicité spatiale, donc dans l'espace. La longueur d'onde, il est relié, fait le cas de l'onde mécanique progressive, il est relié à la périodicité temporelle par cette relation liée à la vitesse. Lambda est égal à V fois T. Donc, ou là كنكتبوا V sur N avec N c'est la fréquence. Bien sûr بالنسبة للunités هذا غيكون en mètres، وبطبيعة الحال هاد لا فيتاس en mètres par seconde، وبطبيعة الحال T c'est en seconde bien sûr، و N c'est en hertz fréquence. Comparaison du mouvement de deux points d'un milieu de propagation. Donc كيما شفنا في هذيك السيميلاسيون، الا شفنا مثلا جوج ديال النقاط مثلا اللي عندهم اللي عندهم الميم فيبراسيون تتسموا اون فاس، وهادو كيكونوا متباعدين بواحد العدد ك في لامدا. حنا كنهضروا على ليسباس البيريوديسيتي سباسيال، يعني مثلا الا في جينا واحد صوره من هذاك السيميلاسيون اللي درنا قبيل، هادوك تيكونوا اون فاس. ولكن الا كانوا لي دو بوين، الا كان الفيبر اون اوبوزيسيون دو فاس، هي فاش كيكون عندنا بطبيعه الحال هاد دي كتساوي 2 كا بلس 1، 2 كا بلس 1 ça veut dire 1 بير النومبر 1 بير فوا لامدا سور 2. فوالا مثلا هنايا عندي هاد البوان ام 1 وهنا البوان سون، هذا ام هادو اون اوبوزيسيون دو فاز، ولكن ام 1 مع ام 3 سون اون فاز. كوغ لان عندي لامدا. فوالا هادو اون اوبوزيسيون دو فاز، هذا مع هذا اون اوبوزيسيون، هذا مع هذا اون اوبوزيسيون، وهذا مع هذا بطبيعة الحال سون اون فاز. وكيمكن لينا، لان كيما شفنا قبيله المساله كتحرك، الا بغينا نفيجيوها نوقفوها كنستعملوا الستروبوسكوب. الستروبوسكوب شنو هو واحد ايتان فلاش الكترونيك كابابل ديميتر دي زيكلير ا اون فريكونس ريغلابل. تنغيغليو يعني هذاك الجهاز كيمكن ليا نحدد الفريكونس ديال لي فلاش، كيبدا يفلاشي بحال الفلاش ديال لاباراي، ولكن هذا فهو كيتعاود، كيبقى يتعاود. يبقى يتعاود، وبالتالي الى خدينا كاين دي كونديسيون غادي نشوفوها تو سويت. دونك كيما قلنا عنده واحد كيمكن ليا نريقل ليه هذيك الفريكونس ديالو، وبطبيعه الحال غادي تكون عندها واحد البيريود تي او، دونك صافي دير ان او تيكال 1 سور تي او. دونك غادي نديرو اكسبيرونس مثلا، الى اعتبرنا ان لا فريكونس دو موفمون دو لا كورد اللي هي 100، غادي نشوفو ليكزومبل ديال لاكورد اللي هي 100 هرتز.
اش كنلاحظوا؟ غادي نعطيكم الريزولطاج اللي غادي نلاحظوا. هنايا فوالا هنا ان او، الا خدينا ان او تتساوي 25 غادي نلاحظوا هذا الشكل. الا خدينا 33.3 تلاحظوا هذا الشكل. خدينا 50 شوفوا هذا الشكل. الا درنا 200 غادي نلاحظوا هذا الشكل هذا. شنو قلنا قبيله 100؟ اذا هادو كاع صغر ان او، صغر من ان. داكوغ. وكاينه واحد العلاقه هنايا، مثلا 25 كتساوي هي 4، مثلا 100 كتساوي 4 في 25. الا درنا 300 كيخرج لنا هذا الشكل كما تلاحظوا. دونك حنا الهدف ديالنا باش نفيكسيو لاكورد، باش لاكورد فاش تكون كيكون عندنا لوند بغينا نوقفوها باش نديرو الميزور. دونك فين اللي غنختاروا في نظركم؟ غنختاروا حاله من هذه الحالات اللي فوق. خصني ناخذ واحد العلاقه ما بين ان او اللي هنا في هذه الحالة ان تتساوي ك 4 بالون ان او، الحالة الثانية 3 في ان او، الحالة الثالثة 2 في ان او، وهنا تتساوي ان او. إذا لا غولاسيون هنايا بور فيجي لاكورد هي أنه خص تكون عندي ان اللي هي فريكونس تتساوي ك فوا ان. بينما إلا خديت هاد الحالات هادو دونك كتبان ليا مخلطة ولاكورد ميمكنش توقف. إذا هنايا نقولو إما نقولو ان تتساوي ك في ان او، ولا تي تساوي تي او سور ك. في هاد الحالات يولي عندي يسمى بالتوقف الظاهري. دونك ستادير لاكورد دوفيان immobile, il paraît immobile. D'accord. دوكا عندنا فوالا لوكا ديال ليغاليتي. هنا لوكا الاخر اللي هو ان تيغالا ان سور كا و تي تيغالا تي سور كا. هنا كيبانو ليا جوج لان خديت جوج، كيبانو ليا ثلاثة، هنا كيبانو ليا أربعة، و انسي دو سويت. غادي نانتربريتيو. دونك immobilité apparente pour une fréquence de spectroscope telle que n égale à k fois n. يعني خاص تكون عندي الفريكونس ديال الظاهرة كتساوي واحد العدد صحيح فوا الفريكونس ديال السبكتروسكوب. هذاك العدد الصحيح إما يكون واحد، إما جوج، إما ثلاثة، إما أربعة إلى آخره. بينما إلا كان العكس كتكون عندي كيبانو ليا جوج ديال يعني جوج الحوايج. فهمتي؟ جوج هنايا جوج الحوايج ولا ثلاثة إلى آخره على حساب هاد الحال. دونك كيما قلنا اون فوا on réalise هاد لا relation, l'accord a l'aspect d'une sinusoïde immobile كتبان constant. La plus grande fréquence des éclairs est égale à la fréquence de l'accord. هي lorsque k est égal à 1 et n est égal à n e max. Mouvement apparent. إذا بغيتو يبدا يتحرك pour n e on observe إذا كان قريب، إذا كانت انه قريبه لانه تيبان ليا بانه كاينه واحد الحركه ديال لاكور. اذا الحركه تبان لي بحال كتديبلاصا اما قدام ولا اللور. دونك الا كانت عندي ان تساوي ان غادي نعتبر سكون ابل موفمون ابارون، والموفمون ابارون يكون عندها واحد الفريكونس ان اللي هي ان ناقص ان او. الا كانت ان او proche avec n supérieur on observe un mouvement ralenti dans le sens direct. يعني في السونس الحقيقي ديال فين لوند سو بروباج. ولكن الا كان العكس، كانت n تيكالا n بريسك وكانت انفيريور، يعني الفريكونس ديال الموفمون، الفريكونس اللي باش كريينا لوند صغر من الفريكونس ديال السبكتروسكوب، ديك الساعه غادي تكون عندي الموفمون غالونتي دون لو سونس انفيرس، كيبان ليا بحال راجعه ماشي غاديه لقدام. مثلا اكزومبل، الا كانت ان او تتساوي 99 عندنا ان او الحاله ديال ان او تتساوي 99 يعني هي الحاله الاولى. دونك غادي تكون عندي موفمون يعني غالونتي دون لو سونس ديريكت. الا كانت عندي الا خديت ان او تتساوي 101 ديك الساعه غادي تكون عندي الموفمون دون لو سونس انفيرس. فوالا
On passe maintenant au phénomène de diffraction. Donc عندي مثلا واحد الكيف دوند كندير واحد لاوند كوم سا هذا هو لا لونغور دوند ديالها دونك صدير بيريوديسيتي سباسيال دونك سي شي حاجه كتعاود في السباس دونك سي لوند انسيدونت اون فوا كتجي اترافيغ واحد الشق كوم سا اون بتيت اوفرتور il change de forme دونك كانت هنايا اون موفمون نقدروا نسميوها بلان كوم سا كتولي سيركولير فهمتي كتولي سيركولير بسيت فورم دونك l'onde a changé de forme c'est ça la diffraction la diffraction lorsque يعني l'onde il va changer ولكن فاش كنجيو نميزيو لا لونغور دوند كتبقى عندي لا ميم لونغور دوند ولكن هنايا بدل ما يولي عندها يعني كتكون عندها هاد لا فورم هادي كتولي عندها واحد لا فورم مختلفه هذه ça s'appelle une onde diffractée. Voilà, donc lorsqu'on a un obstacle, lorsque l'onde mécanique franchit un obstacle, ou traverse une ouverture, il peut produire le phénomène de diffraction. وهذا الفينومين تيكون يعني تيبان مزيان قد ما كان هذا الشق صغير. Pour que ce phénomène soit notable, il faut que la dimension petite a, la dimension petite a de l'ouverture, et la longueur d'onde soit de même ordre de grandeur. ou que A يما يكون قراب ولا يكون أصغر من لندا. Les deux ondes incidentes et diffractées ont même fréquence n et même vitesse et par conséquence غادي يكون عندهم même longueur d'onde. حيت دابا بالنسبة لهاد الفريكونس ولا بالنسبة للفريكونس اللي تامبوزي باغ لا سورس ديك لا سورس اللي كتعطيني واحد الفريكونس كتبقى عندنا أي ما نشونجيوش الميليو كتبقى عندي الميم فريكونس داكوغ دونك مثلا لولو دونك عندي تبقى عندي الميم فريكونس دونك بالتالي ميم فريكونس ميم فيتاس دونك سا في دير غادي يكون عندي بيان سور ميم لونغور بويسكو سون غوليي عندنا لاندا تيغالا la vitesse fois t. Milieu dispersif. Un milieu de propagation est dispersif quand la vitesse de propagation d'une onde progressive sinusoïdale dépend de sa fréquence. ملي كتكون لا فيتاس كتغير الى غيرنا الفريكونس ديك الساعه تنقولوا لو ميليو اي ديسبيرسيف. مثلا اكزومبل الا خدينا هاد الكيوب دو خدينا اون فريكونس 20 غادي نميزيرو لا فيتاس غنصيبو هاد الفالور. إلا خدينا الفريكونس 40 غادي نصيبو دونك اش كتلاحظوا بان لا فيتاس تغيرات ملي غيرت الفريكونس بالتالي لو ايت ان ميليو ديسبيرسيف. بار كونتر لوند سونور مثلا لوند سونور كما تلاحظوا مثلا فاش كيكون عندنا شي يعني اوركسترا كتغني هذيك الاوركسترا عندنا بزاف ديال لي زانسترومون دو ميوزيك هذيك لي زانسترومون ميوزيك كل وحده غادي تعطيني واحد لو سون وهذوك لي سون عندهم دي فريكونس ديفيرونس كتلاحظوا كيجيونا كاملين يعني كيجيونا كاملين في نفس الوقت كنستمعوا ليهم في نفس اللحظه وبالتالي هذا لو ميليو يعني l'air pour l'onde sonore n'est pas un milieu dispersif. اذا كنشكركم على الانتباه ديالكم لهذا الدرس المتواضع وتنتمناو التشجيع ديالكم والى عندكم بعض الاسئله وان شاء الله غادي فين ما يبان لنا شي جديد اللي غينفعكم واللي غادي يشرح لكم مزيان الظواهر غادي ان شاء الله نقدمهم لكم يعني بكل فرح. شكرا على الانتباه ونتلاقاو ان شاء الله تعالى في الدرس اللاحق ديال الموجات الضوئيه. شكرا.